إلى طرق استخدام اليانسون لعلاج نزلات البرد والإنفلونزا والتهابات الحلق وغيرها من المشكلات التي قد تواجهنا في موسم البرد. الطريقة الأولى: أضف ملعقة صغيرة من بذور اليانسون إلى مقدار كوب واحد من الماء. ضعه على النار واتركه يغلي على نار هادئة لمدة 10 دقائق. بعد ذلك قم بتصفية الماء، ثم أضف إليه ملعقة من العسل الطبيعي. تناول هذا المشروب كشاي 3 مرات يوميا. سيعمل ذلك على تعزيز المناعة لديك، وسيقضي بعون الله على الإنفلونزا والسعال. الطريقة الثانية: أضف ملعقة صغيرة من اليانسون إلى أطباقك اليومية المفضلة، مثل الحساء، الشوربة، اللحوم، الخضار، الأسماك، المرق، وأي أطباق تفضلها، وذلك لإضافة نكهة ومذاق